السلام عليكم. السلام. كيف حالك محمد؟ الحمد كويس؟ طيب. صديق، أنا نفر فاعل خير. نعم. يعني الحين هذا بقالة قديم، هذا حي قديم، فيه أكيد هذا في نفر هرمة مسكين، عائلة مسكين، بابا موت، أيتام. هو سوي تسجيل هنا كل شهر يجي أنت فلوس. أنت في عائلة هنا سوي تسجيل كل شهر يجي يعطي فلوس؟ في. بس يبغى عائلة مسكين فيه؟ أيوه. طيب هاي نشوف. هنا في 450 ريال. 450 ريال. فين؟ أيوه. هو السكن هنا؟ أيوه. قريب؟ يا قريب. طيب ما في مشكلة. طيب. أنا أبغى أسدد هذا 500 ريال. نعم. بس أنا يبغى أنت يعطي نمبر هذا عشان أكلم هو. أنا كلام خلاص سدد بقالة إن شاء الله. في نمبر هو؟ أيوه. كم؟ 055. دقيقة. هو في كثير عائلة مسكين هنا؟ في. 450 ريال. شكرا. ايوه. السلام عليكم. وعليكم السلام يا هلا. كيف حالك يا أختي؟ الحمد لله طيب الحمد لله والشكر. نعس واحد من عيالك، فحنا جينا عند بقالة في الحي اللي أنتم ساكنين فيه، بقالة أظن أبو نواف. ايوه. فقالوا إنكم تسجلون عندهم وكل آخر شهر تعطونهم، هل الكلام هذا صحيح؟ ايوه صحيح. طيب في فاعل خير الله يجزاكم خير جاء وسدد عنكم 450 الآن. الله يجزاك انت ويا الخير ان شاء الله. الله يكتب أجرك. أنا إن شاء الله ابنك، وإذا ما قابلتني في الدنيا إن شاء الله نتقابل في الجنة. وفقكم الله. لا والله وليد، لا والله ان شاء الله ابني وتشرف انك ابني. الله يكتب أجركم. سلام الله عليكم. سلام عليكم. ويكثر من امثالكم. الله يجزاكم خير. الله يجزاكم خير. شكرا يا حبيبي. أحبتي في الله، إخواني بالله، الآن عندنا في الأحياء القديمة تروحون الآن تلقون بقالات قديمة، عوائل أيتام مساكين أرامل حرمة مطلقة، أكيد يسجلون الآن، تلقون مسجلين 450 500 تسددون عنهم. طبعا هذا الشيء اللي سويناه مو بنوريكم إحنا تصدقنا، ولكن حب لأخيك المسلم كما تحب لنفسك. نوريكم هذه الفكرة. الله الآن أنت راعي بيت، الآن أنت وزوجتك وأولادك سددوا عن الناس، ادخلوا السرور في قلوبهم. أنتم يا شباب قرب لو تقطون كل واحد 30 ريال 40 ريال وتسددون عن العوائل، أو أنت يا أختي الغالية صديقاتك في الجامعة قرب تدخلون السرور في قلوب إخوانكم، وأنتم تعلمون أن الصدقة تطفي غضب الله.